انت زربتي عليا بحال انا في السبيطار. لا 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 لا، ما يمكنش. Impossible ايا، وبلاتي نقراو كرا la gamme جديدة هادي وشعري فازق. لا لا، هادشي ما يمكنش، هادشي انا ما فهمت والو، ما يمكنش صحيح. Impossible، impossible اختي. ونقشبوا مع هاد الغزاله. لا لا ايا، نبوسك اخويا، نبوسك نبوسك. خلعتها، انا مش عارفه نرفض. لا صراحة البنات، والله العظيم انا كنجي ايمي سونتر وكندير السوا ولا كندير شي حاجة وقلبي هاني وفرحانه فرحانه. ما يمكنش اليوم كنت في الحمام، ما يمكنش ما نجيش عند اختي ايا وندير السوا. واهم حاجة بغيت نقول لكم هو جابت la gamme جديده، ما شاء الله، جابت la gamme واعره. داكشي علاش جيت ندير هاد la gamme، انا عارفاها وفيت دايراها ولكن جيت باش نديرها. ديري لي الحب. مرحبا بك. ديري ان شاء الله داكشي ديال فرك فرك. ايوا اختي، ما بغيتيش تغادي، هذا هو وقت les soins، وقت اللازر، وقت كلشي peeling، كلشي ان شاء الله عند ايمي سونتر. تابعي معايا الفيديو اللي جات على خاطرك، مرحبا بك، حيتاش كاينه برومو خطيرة عشيرتي، موت عليك. Bye bye. اول ما بدينا ب gel nettoyant. دابا هذا ال gel nettoyant ديال تنظيف البشره، كيف كتشوفوا ال gel nettoyant شنو كيدير اختي ايه؟ كينقي لينا la peau. الا كانت مثلا السيدة جاية عندنا ديرها ماسكارا، ديرها anti-cernes، ديرها fond de teint، يعني l'écran invisible، الشمس، غير الغبرة في الزنقه، ضروري نديماكيو الوجه ولا نديرو gel nettoyant باش كنقيو الوجه. تبارك الله عليك الحب. احسن فقره عند حسنه هي هادي، صراحة واعر السو. فرك فرك. اش مسميها حسنه؟ فرك فرك. نشوفوا. صابون. فرك فرك، ما شاء الله، تبارك الله عليك اختي ايه. الله يحفظك حبيبه ديالي. هذه اينا étape ايه؟ Étape ديال ال gommage. وبالنسبة لهاد ال étape ديال ال gommage مختلفة كاع على les étapes اللي كانوا قبل، حيت هاد ال gommage هذا خاص الناس اللي كيكون gommage en même temps فيه peeling، يعني كيخدم جوج في واحد. تبارك الله، واعر، كيخدم جوج في واحد. اه، gommage peeling، هانتوما gommage. البنات، راه اول cliente غتخدم ب la gamme هي حسنه. راه هانتوما راه غتجربها حسنه هي الاولى. بطبيعة الحال. وعا باش غادي تخدموا بها نتوما راه. المصداقية هي اهم حاجه. اهم حاجة باش وجهيهم الاول. حتى نجربها حيت انا. وجهيهم وجهكم اخواتاتي. نجربها انا، ومنين نجربها انا ديك الساعة مرحبا، نعطيه ال OK عليها لل client ونقول لهم واش يجي ولا ما يجيوش. هانتوما يا بنات، هانتوما انا كنحل فيها قدام. وانا عارفه هاد la gamme، غير انا باش باش البنات يشوفوا على عينيهم، يعني انا راه ماشي ساخي على وجهي ولا غنمشي لاي بلاصه، ولكن كل ما كايناش المصداقية وكاين معقول ما غاديش ندير انا هادشي في وجهي. Voilà. وراه اهم حاجة هو la gamme، واهم اهم اهم هو راني ما شاء الله خدمتها الروعه، وراه ماشي اول مرة غندير هاد la gamme، ديرها في بلايص اخرين من غير المغرب. ودابا ملي دخلت عند ايه احنا بدينا ان شاء الله، ياك الحب؟ مرحبا. ربي يخليك. Voilà البنات. هادي ال scrub كتحيد لينا les points noirs et les points blancs و la peau morte، ثلاثة في واحد. هانتوما البنات. Oh là là، oh là là là، bien sûr خصك تهلاي في راسك، ماشي تسنى تخلي وجهك يتخبز وتقولي ما عرفت مال وجهي. الحب راه لا، كديرو الحب. كل شهر. اه، كل شهر تهلاي في راسك، كل ما تحت لك الفرصة تهلاي في راسك، ديري السوا باش تبقى بشرتك زوينه، ماشي تخلي تا يفوت الفوت. لا، ديما الحب تهلاي في راسك. مرحبا الف مرحبا اختي ايمي سنتر، غنحط لكم الانستغرام ديالها ونحط لكم الرقم ديالها وجيب la rendez-vous، مرحبا. هاد ال étape ال ultrasons كت hydrater لينا la peau، en même temps كتدخل لينا les vitamines، sinon sérum، sinon ال crème اللي كنكونو كنخدمو به، كتعاونو باش كيدخل لينا la peau لداخل. Étape ايه؟ هادي ال masque ب l'hyaluronique acide كنديروه مع l'hirudothérapie. هادي ضروري مهم. ضروري، هادي اهم étape في ال soin. هادي شنو هاد l'appareil؟ هاد l'hirudothérapie. هادي فيها اللوينات، يعني كاين الروج، كاين bleu، كاين vert، كاين les couleurs mélange، كل couleur ولاش كتليق. كاين la couleur ال rouge مثلا الاحمرار اللي كيكون عندنا في la peau، مثلا ال bleu les taches، مثلا الخضر. كيكون كيصلح للسيدات اللي كيكونوا عندهم ندبات في الوجه ديالهم، كيعطيك النضاره. كل étape ولاش كتليق. هادي اش من étape؟ هذه ال colle كتسد لينا les pores. كتحسي بها بارده. اخر étape اللي هي ماساج اللي كتدخل هكذا فيه السيده، اللي هي اهم حاجه. صراحة ما شاء الله. الله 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 الله، غني لي دنيا اختي عافاك. الله على راحة، الله الله على راحة، الله البال ما بقاش يخمم. مع ال soin hydrafacial ما بقاش البال يخمم. والله ما بقى البال يخمم. الله يعطيك الصحة. بالخصوص الكليانات اللي كيكونوا مستريسين وسميتو تجي غتهلا في راسها يطلع لها ال moral، قسما بالله تيطلع لها ال moral. كيطلع ال moral. هاد soin hydrafacial ايا زعما المدة ديالو من شهر شهر ولا 20 يوم؟ لا، كل شهر خاص السيدة تجي دير ال soin باش كيبقى الوجه نقي. والحصه الاولى مثلا في الشهر الاولاني ملي كتجي للشهر الثاني اللي غتعاود فيه ما كيكونش بحال الاول. لا bien sûr ما كيكونش بحال الاول، ولكن الا رخات فيه كيولي اكثر من الاول. حيت بالنسبة للسيدات اللي كيكونوا ما عمرهم داروا soin hydrafacial كيديروا اول مرة، ف les pores ديالهم les points noirs كيبداو يطلعوا، obligé كل شهر تبدا دير ال soin. وهي من الاحسن كبشره تبقاي مهليه فيها وتبقى عندك داك النضارة، وكتحسي ان les taches ما يجوكش وما يجيكش les taches d'acné، ما يبقاوش لك les taches d'acné. من الاحسن ديري soin hydrafacial، حيت les points noirs مع الوقت كيبقاو يحفروا لينا la peau ديالنا، وهما اللي كيخليو لينا les pores يوسعوا. وحتى البشرة الوردية حتى هي يمكن لها دير. voilà ما تخافش. لا صراحة احسن soin صراحة، باين الفرق كبير. ما شاء الله تبارك الرحمن عند آية ما شاء الله إيمي سلطان تبارك الله عليك ما شاء الله. شوف كاين اختي شي نتيجة ولا لا؟ لا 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 ما شاء الله. كي جاتك الدنيا؟ top du top صراحة واعرة. البنات عندها من 100 ابتداء ال soin، ابتداء من 100 درهم حتى ل 500 درهم، شي حاجة اللي ما دايراش خويا. غندير لكم un tour في ال centre ان شاء الله عند ايمي سونتر. هنا كاين laser froid، voilà بطبيعة الحال laser froid دابا دايرة فيه برومو خيالي، كديري 8 الحصات ياك في 8. كاين ال pack فيه 10 الحصص، وكاين ال pack ديال 5 الحصص، ديال 5 الحصص ب 500 درهم، وديال 10 الحصص ب 1000 درهم. اوكي des tatouages، des tatouages حتى هو راه دايرة فيه برومو واعر. انا غندير لكم غير un petit tour في البلاصة ان شاء الله. شوفوا هنا بطبيعة الحال كاين ال microblading. بزاف كيسولوا على ال microblading. انا شاركت مع البنات في الانستغرام ال microblading تاعي، علاش؟ حيت الصراحة ما شاء الله شاركت معكم étape par étape، شاركت مع البنات كيفاش حيدت اصلا ال tatouage. وها microblading البنات عندهم microblading وعندهم micro shading ما شاء الله تبارك الرحمن. وال glaçage، وال glaçage بطبيعة الحال. دابا حتى هما دايرين فيهم promotion، كاع les prix محطوطين في la page ديال انستغرام. كاع les prix غير ايمي سونتر، كاع les prix محطوطين بطبيعة الحال. ايمي سونتر ما شاء الله ما شاء الله. هنايا نوريكم، هنا ندخل هنا هنا طبعا بالنسبة la salle ال HIFU vaginal و HIFU ديال double menton ديال الوجه. ايا كلهم كيعرف خدمته تبارك الله. هذا اختي ال HIFU، ال HIFU visage، هذا ال HIFU visage، وهذا ال HIFU vaginal. هو ديال المهبل، يعني داكشي. المهم انا هنا كنخدموا l'amincissement، وكاين حتى ال blanchiment، كاين كلشي ما شاء الله تبارك الله. راه غير دويره خفيفة، اما راه كاين ما شاء الله شلاب وحاجات دويره على الخفيف ان شاء الله. هنا اختي ديال تكبير تصغير تكبير تصغير ما شاء الله. هذه الفقرة المحبة عند جميع السيدات. بطبيعة الحال اختي وراه ضرورة اختي، ضرورة خسارة، ضرورة اختي ولا ماشي ضرورة الحب؟ ضروري. حتى غادا وكتكبري les fesses ديالك. اكبر وحده ها هما. اكبر وحده. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اختي هذا فرنسي الصغير ما شاء الله، من اصغر وحده. من هذه المرحلة حتى لهذه المرحله. ما شاء الله، وهما كيمشيو معاك étape par étape. وال promo اللي دايرين دابا دايرين 10 الحصص ب 400 درهم. فابور، 10 الحصات ب 400 درهم، وكل حصة شحال فيها في دقيقه، من دقيقه؟ قولي 45 دقيقه. 45 دقيقة ديال l'appareil و15 دقيقة ديال الماساج. ديال الماساج. بما السيدة استعدت البلاصة ديالها، يعني 45 دقيقه. لا صراحة ما شاء الله عليك اختي ايه، تبارك الله عليك، صراحة ما شاء الله. شكرا على كل شيء، شكرا ايمي سونتر لهلا اختك، شكرا اختي دنيا الصالون اللي كتصور. مرحبا الحب، على راسي. بزاف. انا دابا صايت وجهي، مشيت للحمام صايت وجهي، واحد باش نصايب شعري حيت فيه الزيت. ايوا اختي شوفوا باش نصايب شعري من راسي ان شاء الله. كنموت عليكم، شكرا على الحب، شكرا والله، شكرا على خدمتك الغزاله. الله يحفظك. انا صراحة كنفتخر بخدمتك الغزاله، ويشرفني انني نجي نعطيك وجهي ولا نعطيك جسمي ولا نعطيك اللازم ولا اي حاجه، حيت انا عارفه ومن البدايات وانا خدمت معاك وما شاء الله يشرفني. الاول صراحه. صراحة البنات والله العظيم ما كنحبش نشكر شي حد. هذه البنت تخدم لك غير manuel ما شاء الله، غير دير لك غير هكا ما شاء الله، عندها لمسه زوينه. الله يحفظك، الله يكبر عليك، وان شاء الله المزيد من التالق. شكرا ايمي سونتر، شكرا ايمي سونتر، شكرا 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 لحب المتتبعات ديالي الوفيات اللي كنحماق عليكم. فين ما كنتي اختي في اي مدينة تقدري تجي عندهم، غنحط لكم الرقم الهاتف على الشاشة وفي صندوق الوصف. مرحبا بكم الف مرحبا. rendez-vous sans rendez-vous، جا اختي مرحبا. مرحبا بك. خاطر الناس المدن اللي ياخذوا rendez-vous باش السيدات اللي يجيو يكونوا بعاد يقدروا يتصلوا بينا باش au moins كتعرفي شحال قدامك ديال الناس، حيت كنخدموا دابا sans rendez-vous. اما العيالات هنا وداكشي مرحبا الف مرحبا. الناس كازا sans rendez-vous، الناس خارج كازا بال rendez-vous باش تجي تخدمي directement الحب. تحية لكم الف تحيه. بطبيعة الحال نذكركم فين كيتواجدوا، في الدار البيضاء في الولفه حدا جامعه الحاج فتح. كتدخلي مع زنقه جامعه الحاج فتح الحب كتبان لك حسنه شوب، يعني في الصف ديالي. الصف ديال حسنه شوب. الصف ديالي. هو فوق ديال كيتس ماجيك. كيتس ماجيك هما الفوق في ال deuxième étage. كيحلوا يوميا من 11 حتى 8 العشية. من 11 حتى 8 العشية يوميا، كل نهار 7 jours sur 7 jours، يعني 7 ايام 7 ايام. كنت عليكم اختي كتخلط عندي اللغات، راه كنفوت عليكم الحب اللي خطيكم. نحط لكم رقم الهاتف غتحطوا تعطيكم ايمي سونتر حتى l'adresse او اللي بغيتو الموقع ولا كلشي. مرحبا بكم، شكرا. bisous bisous، كنبغيكم كاملين.